أهلا وسهلا بيكم، وهنجدد نشاطنا ونكمل رحلتنا مع الشيخ أحمد عبد الرحيم. والنهاردة هنعرف أسباب ترك الصلاة. تعالوا نسمع. أيها الأخ المبارك الذي تركت الصلاة، إذا سألتك وقلت لماذا تركت الصلاة، هل تستطيع أن تجيب؟ أنا لا أكلفك عناء الإجابة فسأجيب عنك، وإن لم تجد عذرك بين ما أذكره لك فالأمر جد خطير. فأنت تقول إني مشغول. هل تشاهد بعض المباريات؟ هل تخرج أحيانا؟ هل أغلب هذه الأسئلة إجاباتها نعم. إذن لست مشغولا، أنت عندك كل هذا الوقت من طعام وشراب وأصدقاء ورسائل ومباريات وتلفاز. إذن كل هذا ليس معناه أنك مشغول، ولكن الأمر شيطان أشغلك وأبعدك. عذرك الأول للأسف باطل. هذا السبب الأول الذي تذكره أنت. أما السبب الثاني، أقول أنا كسلان. هل لو اتصل بك أحد أقربائك وأصدقائك وأبلغك أنه في ضيق أو مشكلة، هل ستذهب إليه؟ أنت أبو الشهامة، ستذهب مباشرة، أو أيهما أولى أخي الحبيب؟ الانقياد والمسارعة لأمر دنيوي أم إلى جنة للدخول ونار للفرار؟ يقول لك ربك: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا وقودها الناس والحجارة. إذن عذرك الثاني مرفوض وباطل. الثالثة وعذرك الثالث الشيطان. ربك يقول لك: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير، فلماذا تسمع له وتسير خلفه؟ السبب الرابع أو العذر الرابع، تقول ادعو لي. لماذا لم تطلب مني أن أدعو لك أن تأكل أو تشرب أو تفعل كذا وكذا، وتقوم مباشرة إلى الطعام أو إلى الشراب أو إلى اللعب أو إلى حياتك كلها دون أن أدعو لك؟ إذن الأولى بك أن تذهب إلى الصلاة، تتوضأ، تصلي دون أن أدعو لك، مع أن الدعاء أمر عظيم، لكنك أنت الذي لا تريد أن تذهب إلى كل شيء إلا إلى الصلاة. آسف، حجة باطلة. إذن أخي الحبيب، قم الآن فتوضأ ثم صلي، تجد الله غفورا رحيما. لسه رحلتنا ما انتهتش، وهناخد استراحة، وهقابلكم بكرة عشان نوصل لمحطة جديدة في رحلتنا. مستني أسئلتكم على رسائل الصفحة. كان معاكم أحمد سعودي.